اليوم جينا نجربوا la cuisine tunisienne. اول مرة غندوق انا ماكله تونس، كيقولوا عليها بنينه، غندوقو ونقول لكم الاخبار. هذا الموني، ما عرفت شنو ناخذ. المهم انا غنشوفوا شنو غناخذوا وغنصور لكم après شنو خدينا. ال restaurant هو هذا، يلاه فتح، قالت لنا عاد 3 jours باش فتح هنايا في الليل. نشوازي ونرجع معكم. ها هما les plats اللي خدينا. شنو هي هادي؟ قولي لي سميات، انا نسيت. شاباتي. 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 وهادي؟ فريكاسي. هادي فريكاسي، oui نسيتها. وهادي؟ كفتاجي. كفتاجي. وعاد غادي يجي الملوخيه. ملوخيه principale. وهذا citronnade. citronnade. اما كيجي. وهذه الملوخية ما عرفتش كي غيكون المذاق. المهم ندوقو ردو عليكم. يلا ندوزو دابا ناكل. دابا غندوقو معاكم، ندوق الملوخية اول مرة غندوقها. بسم الله بسم الله. Michel Mourla, tu m'as donné une idée de TikTok. Moi, avec. شوية شحال تعطي الملوخية؟ نعطيها. هذا اللحم معاه هو. ما عرفتش. نزيد ندوق، نعطيها فرصة ثانية. أنا عندك شي حاجة je tiens à de mon sac. بسم الله. ما بيهاش. يا ما بيهاش صراحة. دابا ندوقو هذا، شنو قلتي سميتو هذا؟ كفتاجي. كفتاجي، ندوقو الكفتاجي. كفتاجي دايرين فيه المرقاز. عجبني، زوين. حامض. زوين. دايرين لا، لا، فيه حاجة زوينة. دايرين فيه خيزو محمض و cornichons مع البطاطا، مرقاز، الزيتون والبيض. زوين ياك؟ يا زوين. شنو عجبني. دابا ندوقو هذا، شنو هو؟ شاباتي. Non, ça c'est pas chapati. Ça c'est farasi. صافا. بالطارة. C'est trop bon. دابا غندوقو هذا. عجبتي؟ زوينة هذيك. حلفي؟ والله. هذه شنو هي؟ شاباتي. زوينة. ها؟ سالينا الماكلة، كلينا كل شيء، كلينا الفريكاسي. زيدي هذا شنو سميتو؟ كفتاجي. كفتاجي. وهذيك الخبزة. شاباتي. شاباتي. المهم واحد الخبزة ملوخية ما خديناش ناكلوها ياك. قاصحة ما عجبتنيش بزاف. المهم زوينة الماكلة زوينة، ولكن الملوخية شوية ما عجبتنيش، ما قديتش عليها. هما مولفينها. Citronnade واعر، citronnade ديالهم. ساليت انا ديالي. ايوا صافي. وحتى la prochaine fois نجربوا عند شي restaurant ان شاء الله. شفنا انا واحد ال restaurant ديال نتوما في les commentaires. اينا restaurant بغيتو نجربو، اينا بلاد. شفنا واحد مصري، قالت لي نجربو المصري la prochaine fois، قلت لها واخا. يلا تهلاو ليا في راسكم، bye bye.